حضرة الأب الفاضل دريد بربر المحترم، حضرة الأخت الراهبة، أيها الأحباء، اجتمعنا في هذا المساء في موضوع حيوي مهم في حياتنا كمعلمين وكمؤمنين، ألا وهو التعريف بأهمية الموسيقى والترتيل في التعليم المسيحي، ومدى تأثيرها في النفس البشرية، وكيفية توظيفها في الصلوات كطقس روحي مشبع بالإيمان. العمل الطقسي أيها الأحباء يكتسب صيغة أنبل وأسمى حينما يتم أداء الطقوس بطريقة احتفالية مرتلة مع رجال الدين وبإشراك الشعب. فالموسيقى تلامس القلب على وفق ما ترافقه من كلمات أو تصورات، إذ أنها تعزز التجربة الدينية، على الرغم من أنه في قسم أو بعض من رجال الدين من الديانات المختلفة يعدها بأنها تشتت أو تشتت الانتباه عن العباد. هذا يعكس ما يراه بعضهم عن البعض الآخر من أنها تشد وتجذب إلى الصلاة، تعزز من الاحتياجات الروحية للنفس والجسد من خلال إيصال المفاهيم التوعوية والإرشادية لكثير من المراسم الدينية بطريقة أكثر متعة وأكثر جمال. نحن اليوم في هذا المساء في هذه القاعة مع الأب دريد بربر بعنوان محاضرته الموسيقى والترتيل في التعليم المسيحي، فليتفضل مشكورا. شكرا. بالنسبة للمحاضرة اليوم، سمعتوا ما أول ما قرينا كانت كلمات القديس أغسطين ديولا يقول ربي تقبل ذاكرتي وعقلي وحافظتي، فكلمات حلوة رائعة. هذه كلمات طبعا لحنها وديع الصافي، ورتلها في ترتيلة اسمها ربي تقبل. ممكن تسمعوها أيضا من عبير نعمة، عادت تسجيلها مرة أخرى، وأكو البعض كثير سجل هذه الترتيلة. طبعا يمكن اليوم قريناها ما حفظنا شيء، لا، لكن من نرجع على الكلمات واللحن اللي رتلها وديع الصافي أو عبير نعمة، راح نشوف بأنه راح نحفظها بسهولة هذه الكلمات مال قديس أغسطين دير. هكذا منذ تأسيس الكون كان أكو شيء اسمه موسيقى، كان أكو شيء اسمه الترتيل. الموسيقى والترتيل رافقت الإنسان منذ البداية، وشفنا شلون الإنسان حتى يوصل فكرة معينة كان مرات يصيح، مرات يعيط، مرات يناجي، كان يبكي على بعيد من هون أكيد موتى، كان يصيح ويعيط. مرات كان يسمع صدى الجبل، من كان يصيح يسمع صوت الجبل يرجع مرة ثانية، هذا نسمينه الإيكو أو كمانين الموسيقي ترجيري. هكذا شفنا كثير أشياء في حياة البدايات، وشلون الإنسان يكتشف الآلات الموسيقية عن طريق النقر، عن طريق النفخ، عن طريق الأوتار الموسيقية عند الفيثاغوريين اللي اكتشفوا الأبعاد الموسيقية عند كل هذه الأشياء نسميهم المؤمنين الأولين، إذا كانوا من الموحدين من بداية الفلسفة وببداية اللاهوت، بدأوا يكتشفون الحياة شوية شوية، ورادوا يقربون بعض الأفكار بطريقة موسيقية.
بعض الشعراء فلاسفة والشعراء اللي كانوا موجودين في ذلك الوقت كانوا يستخدمون آلات موسيقية مثل القيثارة حتى يمثلون الشعر. وتشوفون أيضا آه، كثير من الأغاني اللي حفظناها، مثلا أكو قصيدة ما جادك الغيث إذا الغيث هما، يمكن صعبة نحفظها إذا ما نسمعها من فيروز. ما جادك الغيث إذا الغيث هما، راح تصير أسهل علينا الحفظ. هكذا شوية شوية شافوا حتى كتاب الكتاب المقدس من السهل إيصال كلمة الله، وبدوها من بدايات الكتاب المقدس. بدوا بكتابات ما يسمى روايات، يسموه باللغة اليهودية هكادة أو هجادة. هكادة هي عبارة عن قصص وروايات أو أحداث كانت تحكى للأطفال، ما نسميه حاليا تعليم مسيحي ما للأطفال. فكانت هذه الروايات تحكى للأطفال، مثلا قصة خروج من مصر، تذكروا هاي القصة ما سفر الخروج، من يحكي عن الشعب العبراني خرج من أرض مصر العبودية حتى ينطلق إلى أرض الميعاد. فخلال فترة الجلوس وعمل الفصح، تقديم الذبيحة والطعام الفصحي، كانوا يروون هذه القصص عن طريق الموسيقى والترتيل، وهذا ما يسمى بالهجادة. أيضا رواية سفر التكوين، ما بروح والله كان يرفرف على المياه وخلق في اليوم الأول والثاني. كانت كل هذه ما يسمى بالهجادة، هي ألحان موسيقية. ممكن أيضا عن طريق اليوتيوب تشوفون بعضها يرتلوها اليهود وهم جالسين فيما بيناتهم، آه، يتناولون العشاء أو في عيد معين أو في يوم الفصح، ممكن تشوفوها بعض هذه التراتيل. هكذا تصير حوارات ونقاشات وأسئلة من قبل الأطفال. يسأل الطفل يقومون يجاوبون، لكن حتى يوصلون هذه القصص والروايات إلى الأطفال كانوا يقدموها عن طريق الترتيل والموسيقى. وتتذكرون أيضا أكو النصوص اللي هي في وسط الكتاب المقدس، ايش اسميها؟ عافية، سفر المزامير، وأيضا نشيد الإيشاد. نشيد الإيشاد، ليش نشيد الإيشاد؟ لأنه ينشد. وهذه كانت البدايات الأولى لتقديم المزامير، كانت في بلاد وين؟ بلاد ما بين النهرين، ميزوبوتاميا. كانوا يأخذون المزامير ويحولوها من تعدد الآلهة إلى الإله الواحد. منو هذولا؟ اليهود اللي كانوا عايشين وين؟ عايشين في بلاد ما بين النهرين وقت السبي الأول والسبي الثاني. ولهذا تشوفون واحد من المزامير يقول: ونحن جالسون على أنهار دجلة سألونا وقالوا لنا اعزفوا لنا من أناشيدكم، كيف ننشد ونحن بعيدون عنك يا صهيون. ما الله هون يتذكر المنشد ما المكان اللي كان عايش بيه. وكثير احنا ايضا وقت الهجرة طلعنا كثير من الاناشيد والاغاني والاشعار والقصائد والولولات اللي كنا بوقتها نتذكرها ونبكي عليها، لانه احنا بعيدين عن مناطقنا. سفر المزامير هو عبارة عن تزمير وتسبيح للرب. طبعا بينه أشكال ونماذج من التسبيح والتزبير والترتيل، بها التمجيد للملك والتسبيح لله، خاص للتوبة، بينه خاص
للصعود أو ما نسميه الحج إلى أورشليم، وأشكال أخرى يقدمها الكاتب عن طريق التسبيح والتمجيد. نشيد الإنشاد اللي هو عبارة عن نشيد وحوار بين الرجل وحبيبته، زوجته، غاليته، عشيقته اللي يحبها، ما وهو من أعظم الأناشيد، وسمي نشيد الإنشاد، يعني أعظم الأناشيد. ليش؟ لأنه هي علاقة صميمية مع الله. هذه الأشكال فيها طبعا أناشيد خورسية، يعني جماعية، ما بعض الأناشيد ترتلها جماعي، وبعضها انفرادية، بعضها انفرادية. هكذا أيضا نتذكر، تتذكرون أشكال أبونا فارس قبل شوية، ما كل هاي الأناشيد والتسابيح أخذتها الكنيسة، وين حطتها؟ حطتها في نصوص وكتابات عن طريق آباء الكنيسة. نتذكر مار أفرام سنة 373، نتذكر يعقوب السروجي، نتذكر شمعون الفخاري، نتذكر كثير من الآباء، مار بالاي وغيرها من الآباء اللي أخذوا الكتاب المقدس وخلوه في مجموعة تراتيل. ايش نسمينه هذا الكتاب؟ بيث جازو. هذا الكتاب بيث جازو اللي بينه أكثر من 1500 لحن، وكأنه يجمع كل الكتاب المقدس بكتاب بسيط ملحن مرتل. ممكن ترتله انفرادي، ترتله جماعي، ترتله الصبح، ترتله الظهر، ترتله المساء، بالصبرو، بالرمشو، بالنوغو، بالشعشوعين، 3 شوعين، وأي وقت تحبون ترتلونه. هاك توصلونا كل الكتاب المقدس بكتاب بسيط سمينا له البيت جازو. أيضا هذا الكتاب صار أكبر بالبناقيث، توسعت وصاروا عندنا الشريم وعندنا المعدأذان، وكل الكتب اللي تشوفوها هي عبارة عن ملخصات لكتاب المقدس. مار فرام قدر بطريقة بسيطة أن يجمع مجموعة من البنات ويسويهم طورال، وكانوا يسموهم بتقيوم، ما بنات القيامة، اللي كانوا يرتلون التراتيل ويخدمون الجوقات، مثل يخدمون الفعاليات والأنشطة والاحتفالات اللي كانت موجودة في ذلك الوقت. ولحد اليوم عندنا أيضا شباب وشابات يرتلون إلى هذا اليوم. هكذا مار أفرام اللي يعمل فرد شيء يسموها موشحيوثو، هي قصائد. طبعا أخذوها المسلمين وسموها بالموشحات، موشحات. ولهذا الموشحات هي عبارة عن قصائد مغنات، قصائد مغنات. وهذه القصائد المغنات صار بها أشكال متنوعة. أخذها زرياب وقت اللي كان وين؟ كان في بلاد باب النهرين في بغداد. زرياب أخذ هذه التواشيح ما وراح وين؟ إلى بلاد المغرب، وهونيك طور بعض الأشياء أخذوها من عندهم، أخذوها من عنده الإسبان والمناطق الموجودة في ذلك الوقت في إيطاليا وإشبيليا وغير مناطق. أخذوا هذه التواشيح وعملوها بأشكال وإيقاعات ونظم شعرية رائعة، وما زلنا لحد اليوم نرتل. هكذا هذا التطور اللي توسع، صارت كنيستنا من أول كنائس المبشرة في العالم. من هون طلعت كثير أناشيد، كثير ألحان، لا بل حتى المقامات اللي بسمى المقامات العربية. لو تسألون نفسكم شنو معنى بيات؟ بات يعني نام، هي كلمة سريانية. بايا، بايا يعني عزة، يعزي، ما هي كلمة عربية.
ولا كلمة غربية، هي كلمة سريانية. ما صبا، شنو صبا؟ من كلمة صبو اللي هي كلمة سريانية. وكثير من الأشياء اللي في لبنان يقولون معنا، كلمة معنا هي من كلمة معنيثو، كلمة سريانية. وقلنا أيضا موشحات، وأيضا كثير من الأشياء اللي إحنا ما زلنا لحد الآن نردلها. لا بل حتى في القرآن في سورة المزمل أو مزمل بالسورة الرابعة يقول: ورتل القرآن ترتيلا. فإذا حتى كتاب القرآن لازم يرتل. فإذا إحنا بحاجة إلى الترتيل، بحاجة إلى الموسيقى. هكذا حتى كلمة التجويد، تعرفوا التجويد؟ القرآن يجود القرآن. ما ليش يجود القرآن؟ هل هي كلمة من الجود أي أجاد الشيء وأتقنه؟ حقيقة لا، لأنه حتى المهندس ممكن يكون جيد ويجيد عمله، فهل يسمى مجودة؟ الدكتور إذا كان جيدا هل يسمى مجود؟ الحقيقة هاي الكلمة سريانية من جودو دم شمشوني، جودو دم زمروني، وهي عبارة عن جودين، جود على اليمين وجود على اليسار، يقدمون مجموعة من التراتيل. بث منكم شبحكم هذا مالك ذو من يمينه. شفت شلون؟ هذول يقولون مقطع وجاوبوهم مقابلهم مقطع آخر. جودو دم شمشوني اجت كلمة تجويد. وتعرفون أول مجود منو كان؟ إيه؟ بلال. وبالحبشة كلهم مسيحيين. بلال الحبشي، حبشة كلهم مسيحيين. فقال لهم اذهبوا إلى الحبشة فيها ملك عادل، لأنه مسيحيين. فراحوا هناك، فبلال كان مسيحي ويعرف المقامات ومجود بالمقامات ومرتل. فإذا من أدخل الترتيل بالإسلام يرحم والديك هو بلال المسيحي. وأول مؤذن، وكلمة مؤذن من كلمة سريانية دانا، عيدونو، كلمة عيدونو مؤذن، يعني الدان الصبرة، الدان رمشة، دانا. فإذا هذه الكلمات كلها جاية من عدة. من هون انطلقت كل الأديان اللي تشوفوها. فكم بالأحرى علينا أن نحافظ على هذه الكنوز الموجودة عندنا من كتاب المقدس، من مزامير، من نشيد الإيشاد. هكذا يعد الترتيل والموسيقى الكنسية ركنين أساسيين في التعليم المسيحي والعبادة، حيث لا يقتصر دورهما على الجانب الفني. ما هي عبارة عن رقص وتصفيق وغناء ونرقص ونسوي هوسة. ما واحد يعزف جيتار والثاني وانا بحانا والله ذاك الشيء. القوة أعظم من هذا، هو تعليم مسيحي. الموسيقى والإنشاد هو تعليم مسيحي بحد ذاته، هو تنشئة روحية، هو تثبيت العقيدة في قلوب وعقول المؤمنين. يقول القديس أوغسطينوس: من ترتل صلي مرتين. أنا من أرتل أصلي لنفسي، واللي دا يسمعني دا يصلي معايا. صلي أنا وهو في نفسه. تذكرون في أول نشيد نتعلمه نرتله يوم المناولة الأولى؟ قد أتم. شوفوا المقطع اللي يقول: لكنني ندمان ومبغض العصيان وخالقي حناني
لا ينكر الغفران. منرتلها مع هذا اللحن ايش نشبه. اكو فرد شي غريب في حياتنا، كل شي يتغير. يمكن حياتنا تتغير قبل ما ناخذ القربان المقدس، لأنه طعم القربان المقدس يغير بداخلنا كثير أشياء، ولحتى الآن كلنا نتذكر المناولة الجميلة. في نشيد إليك الورد يا مريم، يقول الكاتب: وكلنا مرضى سواك من يداوي. واو، ما بنرتلها بطريقة روحية وجسدانية وانفعالية، نشكر النوريتك. هكذا أهمية الترتيل والموسيقى في التعليم المسيحي. هو تعليم العقيدة، تعليم لاهوتي. تعد الترانيم والأناشيد وسيلة فعالة لنقل العقائد المسيحية العميقة بطريقة سهلة ومحفوظة. احفظها، ما احفظها. الدور الروحي والليتورجي، العبادة، الصلاة للقلب. تعرفون أول لحن صار لي نشيد أو الصلاة الربانية وين كان؟ من أوائل الألحان. هاوان دي لبشم قد شيلي شم وقد يا شوطانو في هاوج بون غدر دي لبشم هم برقة. لحن بسيط نقدر نحفظ النشيد الصلاة بسهولة. شلاما الأخبر لا يقنع، وكل من نحب هذا اللحن، بسيط وسهل ومتداول، ومن أوائل الألحان اللي مشيت. هكذا يقول قديس بولس في رسالته إلى أهل أفسس الإصحاح 5: لتصبح التراتيل وسيلة للتعبير عن الفرح والتعبير عن الشكر والتوبة والفرح والشكر، هي جزء من القداس. لا بل هو القداس بذاته، لأنه كلمة الإفخارستية إيش تعني؟ شكر، يعني الشكر. الإفخارستية شكر. فإذا اليوم إحنا في شكر في هذا التعبير من الترتيل والغناء، مثل ما يقول القديس بولس في رسالته إلى أهل أفسس: نعبر في التراتيل عن شكرنا، نعبر عن فرحنا. هكذا يبقى الترتيل ركن أساسي في الخدمة الليتورجية. وتشوفون الطقس السرياني وطقوسنا الغريغورية والبيزنطينية والقبطية، لكن أقوى واحد، أكثر واحد فيه ألحان هو طقس السريان. طقس السرياني اللي بينه 8 ألحان، كل أسبوع عندنا لحن، كل مناسبة عندنا مقام، كل فترة عندنا نشيد يختلف عن النشيد الآخر. هكذا هذا التنوع الرائع الموجود في ألحاننا السريانية خلى القداس الإلهي من أعظم الأشياء اللي يعبر عنها المؤمن المسيحي. ولا فقط هو ترتيل، لكن هو تقسيم ترتيل. الكاهن يرتل، والشماس يرتل، والجوقة ترتل، والشعب يرتل، والكل يرتل، وهو مقسم ومجزأ وكل واحد عنده مكانته. الترتيل هو تثبيت الكلمة، تساعد الموسيقى على ترسيخ كلمة المسيح في القلوب، كما يذكر رسول بولس: معلمين ومنظرين بعضكم بعضا بمزامير وترانيم وأغاني روحية. أيضا الترتيل والموسيقى تعمل تنشئة روحية. يعمل الترتيل على رفع النفس، تحريرها من الأرضيات. من موسيقى تشيلنا عن الأرض، خلينا في عالم آخر، من نعزف، من نرتل، من نصلي، من نسمع الموسيقى.
قدس الذات، خاصة عندما تكون الكلمات متوافقة مع التسبيح أو نوعية اللحن أو التسبيح الملائكي. الترتيل يعلمنا التاريخ المسيحي. شوفوا هالنقاط الحلوة. التراتيل تجمع بين الأنغام وتاريخ الكنيسة وتراث الكنيسة وتنقله عبر الأجيال. سامعين بترتيلة خرموشة رشما بوعو دنبيوثو؟ الحقيقة هذا النشيد السرياني هو من أجمل الأناشيد اللي أنا دائما أرتلها. خرموشة رشما بوعو دنبيوثو ما بولس ليخو، وهكذا يوحنا كورس قشتو ستيفانوس ما سهذو ما بوعدا بيوثو. طبعا يتكلم وكأنه هذا النشيد هو عبارة عن تلخيص لكل القديسين الموجودين بالكتاب المقدس. تلخيص، لا بل هو هذا النشيد قصة القديسين، قصة القديسين في الكتاب المقدس، يلخصهم كل واحد أش عمل. يوحنا أش عمل، بولس، بطرس، داود، ما كل واحد من عندهم أش عمل في حياته. أيضا نشوف الترتيل يوحد الجماعة، كلنا نرتل مع بعضنا، يعزز الغناء الجماعي في القداس والمناسبات الروحية، يعمل روح الوحدة والمشاركة بين المؤمنين، خاصة في لحظات المناولة وبقية القداسيس مع قدوس والسلام طوبى الساعي. وأيضا ترتيل ما بعد الإنجيل وترتيلة البداية بطرق موران نورخ زينان وغيرها من التراتيل اللي نتعلمها من خلال طفولتنا وتنشئتنا المسيح.